قالت له il fallait une bougie كل 3 جور. قالت له حنايا دابا كنضوي بالشمع وحنا كتخصنا الشمعه كل 3 ايام. Bonjour mes chers élèves, mes chers amis, soyez le bienvenu sur votre chaîne d'éducation aussi d'enseignement avec votre prof Abdelillah Mjdoubé. Donc pour cette séance, on va essayer d'expliquer le chapitre 3 de la boîte à mer. On va le chapitre 3. Donc déjà راح نشرحنا chapitre 1 و 2 راهم في la chaîne. Donc بالنسبة للشابيتر 3 عندنا واحد des événements qui sont très importants وخاص تكون ضابطهم يعني باش تضبط لو شابيتر وباش تفهم مزيان. Donc le premier événement c'est عندنا لو تيتر l'achat ديال لامب ا بترول او الشراء ديال واحد اللامبه اللي ديال البترول من طرف شكون؟ من طرف فاطمه البزيويه. دونك كيف ما قالوا النغاتور فالام لاله زبيده وسيدي محمد اللي هو le narrateur principal de l'histoire ont remarqué que dans la chambre de Fatma al-Bziouyia il y avait une lumière inaccoutumée. فهم بجوجهم لاحظوا بان الغرفه ديال فاطمه البزيويه فيها واحد الضوء inhabituel غير معتاد. دونك من بعد غادي يعرفوا بان هذه اللوميير ما هو الا واحد لا لامبا بترول، ما هو الا واحد اللامبه شراتها فاطمه البزيويه. ولكن لو بروبليم سي كو ان لاله زبيده ا اسيي دو كريتيكي سيت لامب دون مانيير نيجاتيف، سي كو ان يعني حاولت تنتقد ديك اللامبه بواحد الطريقه سلبيه. وهنا كتبان لنا لا جالوزي الغيره ديال لاله زبيده، خصوصا فاش طرحت دي كيسيون وسولاتها باغ اكزومبل الى دي اسكيل يافي با ان دونجي ديكسبلوزيسيون، كيتواش ما كاينش شي خطر ديال الانفجار. دو الى دي سي اسكيل يافي با ان ريسك دانسوندي، يعني ما كاينش شي خطر ديال الاحتراق. قالت لها اوسي اون دي كو لي بترول سون سي موفي، كنقولوا ان الغاز او البترول راه خايب يعني يقد يحترق يقد ينفجر الى اخره. دونك ولكن لو بروبليم سي كو ان في لو روتور دو بير او لو روتور على لا ميزون فاش مشاو لا شومبر الغرفه ديالهم وفاش جا لو بير اللي هو معلم عبد السلام لاله زبيده a demandé de son mari d'acheter une lampe à pétrole qui est identique à celle de sa voisine. فهي طلبات من الزوج ديالها انه يشري لها واحد لامبا بترول وتكون تتشبه ديال فاطمه البزيويه، ولكن طلبات بواحد لا مانيير انديغ بواحد الطريقه غير مباشره. باغ اكزومبل فقالت له فهي بحال نقول دقات عليه يعني بحال قلتي كتقيسو غير بالفن. وشنو قالت له؟ قالت له تو لي جون بيان سي كلير او بترول. قالت له كاع الناس المسكدين راه تيضويو بالبترول ما بقاوش كيضويو الناس بالشمع. دو قالت له il fallait une bougie كل 3 جور. قالت له حنايا دابا كنضويو بالشمع وحنا كتخصنا الشمعه كل 3 ايام، يعني عوض ما نبقاو نشريو الشمع كل 3 ايام نشريو اون لامبا بترول دوز لنا مده. دونك في لو نغاتور يعني فلو نغاتور كان الى ادمي يعني عجباتو هذيك لابيتي ديك الحيله ديال لا مير، الحيله لابيتي. فهي طلبات يعني من لو بيغ انو يشري لامبا بترول ولكن ماشي بواحد لا ماني غنديرها فهمتي. مي بقات عنده واحد لا كوريوزيتي يعني بقى عنده الفضول سي كو ان لاحظ ان لو بيغ était indifférent يعني كان با انتريسي، كان ما مهتمش ما مسوقش لداك الهضره اللي قالت لاله زبيده. ولكن لو نغاتور ايتي سوربري كان متفاجئ باسكو لو موندوما حيت لا غد ليه الى تروفي دون لا شومبر لقى في الغرفه ديالهم اي لامبا بترول ايدونتيك ا سيل دو لا فوازين. لقى واحد لا لامب واحد اللامبه تتشبه ايدونتيك لا فوازين اللي هي ديال فاطمه البزيويه. دونك كان عاجبو الحال. اوتر ايفينمون هو لا ديسباريسيون دو زينب، الاختفاء ديال زينب. وزينب هي لافيد رحمه وبنت دريس لو فابريكون دو شارو او داك الحداد. دونك فزينب اللي هي لافيد رحمه كانوا في لاغوت، كانوا في الطريق فيغ ان باتم، كانوا في الطريق لواحد اسبوع، ولكن في ذاك الطريق غادي تتلف زينب. ولكن هنا تنعرفوا ديجا كنعرفوا ان لاله زبيده ورحمه بيناتهم واحد ديسبيت، بيناتهم واحد النقاش. وهذا النقاش كان عندنا في شابيتر 1 اكوز دي جور دو ليسي بسبب النهار ديال المشاط. ولكن واخا هما مدابزين واخا هما سو سون ديسبوتي، ولكن هذا النهار فاش رحمه غتلف لها بنتها لاله زبيده غتعاونها باش تلقى لها بنتها اكزاكتومون جوستومون راه هي اللي غتلقاها هي وفاطمه البزيويه في دار قيطون. غادي يلقاو زين في دار قيطون. دونك ابخي كيزون تروفي لا فيت من مور ما لقاو زينب ils ont fait une cérémonie un repas
pour les mendiants et les aveugles, pour remercier Dieu d'avoir retrouvé la fillette. فهما داروا واحد لو مونديو، داروا واحد الصدقه كما تنقولوا باش بالنسبه للناس اللي ما في حالتهمش، بالنسبه للناس اللي ما عندهمش، الناس اللي ما تيشوفوش، ديال الكارتي ديال الحي ديالهم بور روميرسيي ديو، باش يشكروا الله دافوار retrouvé لا في، باش يشكروا الله حيت لقاو زين. دونك هادشي اللي عندنا في لو شابيتر 4. دونك كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. à la prochaine vidéo. Donc toujours des j'aime, s'abonner à la chaîne. Aussi tu peux faire un petit commentaire si tu as des questions. À la prochaine vidéo.